يسترجي حدا يعتب جنب غرفتي. أنا بدي نام لحالي وعلى راحتي بدون رقابة من الأعداء على حريتي، وخاصة بساعة الغفلة. يلعن هالزمن هاد اللي ما عاد ينحسب فيه حساب للمهامات. الحين ضروري تحكي عن شخير بابا قدام العيلة؟ بعدين ضروري هالتفاصيل، شي سيارة إسعاف، شي نجدة. بابا مازن، هاي سيارة إسعاف، لك لهلا ما بتعرف صوت زمور سيارة الإسعاف. لا لا لا، هذا بابا مو هداك. لا حول ولا قوة إلا بالله. الظاهر ما رح تمرق الليلة على خير. هلا هيك أنا بصفر فاتن خانم؟